في إنسان بيختفي فجأة من دون أي أثر؟ أنت صرتي جزء من روحي وأنا ما عم أقدر أتنفس بلاكي. اصحي وحاج تتوهمي، بس أنت ما بدك تسمعي مني. بدون حتى كلمة وداع؟ الرقم المطلوب غير موجود بالخدمة. أو من دون ما يقول شو السبب أو حتى يترك شي وراه. مستحيل، لا ما عم صدق. يا ربي، هالدموع اللي عم تنزل من عيونك وهالقهر ما بعرف ليه شو علمي. شغلي لي عقلك هاد، شغليه. أنا بدي يكون عنا عيلة كبيرة أنا وياكي. ويا ريتني ما صدقتك، يا ريتني ما فتحت لك قلبي. بس أنا ما نسيتك ولا لحظة. بهالدنيا كلها ما في حدا حياته أغلى من الثاني. فيروزة اتركني، هذا سرنا أنا وياكي وبس. هي حياتي وأنت ما بحق لك تتدخل فيها. ما حدا رح يعرف. لا تحاول تبرر لحالك على الفاضي. بتعرف إنه أنا بتمنى يكون عندي نص برودة الأعصاب اللي عندك إياها عدنان. طلع لبرا ولا تخليني صرخ. كيف يعني كنت مشغول؟ شفت كم شخص ماتوا بسببك. أنا قتلته ابني، قتلته. أنت واحد مذنب وما عملت قيمة للناس. من هداك اليوم قررت ما بقى أركض وراك. مستحيل أتراجع عن اللي بدي أعمله بسبب هيك واحد.